سيروم ضد الهالات السوداء. السيروم كيملئ لنا التجاعيد الرقيقة، وهو كذلك مرطب لمحيط العين، واهم حاجة ثمنه جد رخيص مع نتيجة جد فعاله. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ نتوما لاباس؟ كنتمنى كما العادة وانتم كتشاهدوا قناة حنان طيبي تكونوا بصحة جيدة. اي واحد كيشاهد هذه القناة ديال حنان طيبي وتكون نالت الاعجاب ديالكم، ما تنساوش انكم تخليو ليا like مع التعليق، بطبيعة الحال زوين، يكون زوين بحالكم. la vidéo ديال اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نهضر لكم على واحد la gamme اللي بطبيعة الحال اللي فيما كنكون كنهضر عليها وانا فرحانة فرحانة بزاف بزاف. علاش؟ حيت الثمن ديالها رخيص ويقدر اي واحد يشريها، مع ان النتيجة ديالها جد فعاله كما قلت لكم في الاول. la gamme اللي نهضر عليها اليوم البنات بطبيعة الحال ديال بروفيتال. déjà هضرت لكم على la crème اللي عطى نتيجة زوينة للناس اللي شكروه بزاف. المهم ما عليناش، اليوم ان شاء الله جيت نهضر لكم على سيروم حول دوره العين. كنعرفوا النساء بزاف يعني تيكون عندهم انزعاج من هذه القضية هذه بطبيعة الحال. علاش؟ حيت صعيب انك تخبيها ولا صعيب انك تغطيها fond de teint ولا اللي كان. علاش؟ حيت كيكونوا les cernes، يعني الهالات السوداء، ولا الانتفاخ يعني les poches، ولا les rides اللي هما التجاعيد. donc صعيب صعيب في هذه البلاصة هذه اننا نغطيوها ولا يعني باش ما تكونش باينة، والنتيجة ديالها انها كتخسر شوية الشوفه، يعني السيدة كديرونجا بطبيعة الحال، ما كيعجبهاش الحال من تيكون عندنا هكا les rides ولا les cernes ولا هذا. داكشي علاش اليوم جبت لكم واحد السيروم، ماشي كريم، هو سيروم ضد الهالات السوداء، sérum anti-cernes بطبيعة الحال. هذا السيروم هذا اللي داير ضجه كبيرة واللي يعني une fois كيدخل الشركة كيخرج sur place. علاش؟ حيت ثمنه جد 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 مناسب. المهم نوريكم بعدا سيروم اللي هو هذا بروفيتال sérum anti-cernes. نوريكم كذلك هكا، voilà، ها هو، هذا هو السيروم. هاد السيروم البنات شنو هما المكونات ديالو؟ هاد السيروم فيه l'acide hyaluronique وفيه الكافيين بنسبة 2.5%. نوريها لكم هنا اللي باينة 2.5%. l'acide hyaluronique كنعرفوا بانه هو مرطب لمحيط العين، والترطيب ضروري ضروري، ما خاصنا في هذه البلاصة هذه ضروري من الترطيب. علاش؟ حيت الا ما كناش كنرطبوها كيجيو تجاعيد، كتنشف، كتولي هاد البلاصة فيها القشور، كتولي رقيقه بزاف، كتولي بعض المرات غير الا حكيتي بحال هكا كتبقى مكمشه واحد الوقيته عاد كتطلق. الا لاحظتيها هاد القضية راه كاينه بزاف. donc هاد السيروم هذا فيه l'acide hyaluronique وفيه الترطيب. حاجة وحده اللي غنشير ليها قبل ما نكمل لكم المكونات، ان البنات les crèmes ديال البشرة بوحدهم وديال le contour des yeux بوحديتهم. يعني انا هاد la crème هادي الا شديتها راه ما يمكنليش نشدها ونبقى ندورها كان على ال contour ديال العين. خاصني ضروري، surtout الا كان عندي مشكل، خاصني ضروري نستعمل، ماشي بالضرورة هاد السيروم، يعني sérum، crème، اي حاجة اللي تكون خاصة بالدوره ديال العين. donc كما قلت لكم خاصنا الترطيب، وكذلك هذا السيروم هذا المكون الثاني اللي فيه اللي هو الكافيين. الكافيين كنعرفوا بانه مضاد الاكسدة، مضاد للالتهابات، كيحاول انه يهدئ لينا هاد البلاصة. يعني كيفاش يهدئها؟ ما تيخليش حساسيه، ما كيخليهاش انها تبقى تاكلك، surtout حتى مع الشمس. كما قلت لكم مضاد للاكسده، حتى مع الشمس كيحاول انه يحافظ على هاد المحيط ديال العين. كذلك البنات كيعزز الدورة الدموية وكيخفف من الهالات السوداء. هاد السيروم هو anti-cernes وكذلك anti-rides، حيت هو كيعمر لينا دوك التجاعيد الرقيقه. ولكن entre parenthèses ما تنقول لكمش انه تيحيد les rides. انا غنشرح لكم جوج حالات. بالنسبة للنساء اللي déjà عندهم التجاعيد بزاف، عندهم les cernes بزاف، راه صعيب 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 باش يحيدوا لكم اي سيروم ولا اي كريم. ولكن هادشي ما كيدعيش انك ديري هاد السيروم هذا. علاش؟ حيت كل ما درتي هاد السيروم كل ما كتقلي. من النسبة اللي غادي يجيوك ديال التجاعيد او النسبة اللي غادي يجيوك ديال الهالات السوداء. يعني عندك هذاك الشيء كتحاولي انك تحافظي على محيط العين ديالك، ما غاديش يزيد داكشي يتكاثر. يعني كنحاول البنات، يعني شنو بغيت نقول لكم، كنحاول انكم تفهموني، كنحاول نهضر بطريقة جد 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 مبسطة باش تفهموني اكثر. الا عندك les rides ولا لا عندك، انا كنعاودها مرة اخرى، عندك الهالات السوداء، ما تقوليش هذا درته مرة وما حيدوش ليا. هو غيوقف لك هذيك المشاكل، هو غادي يعالج، غادي يعاون، ولكن ماشي غادي يعني تغمضي عينك تحليها عتلقاي البشرة ديالك بيضة ما فيها حتى شي حاجه، ولكن مع المده. بالنسبة للنسبه الثانية ديال الناس اللي ما عندهمش les rides، الناس اللي ما عندهمش هالات سوداء، هادشي راه ما كيدعيش انهم راه ما عمرهم غادي يكونوا عندهم، ولكن مزيان تاخذوا هاد السيروم البنات باش ما تطيحوش في هاد المشكل اللي طاحوا فيه الناس اللي ما كانوش عارفين من شحال هادي انهم ياخذوا traitement. وهذا بطبيعة الحال هذا غديريه، يعني غادي تحطيه مع الروتين اليومي ديال البشرة ديالك. بحال مثلا عندي la crème ديالي du jour ولا ديال الليل، عندي l'écran ياك، ويكون عندي حتى ال sérum. surtout من الاحسن ديروه من الليل الليل، يعني من بعد ما كتكوني جيتي وغسلتي وجهك وهذا ونقيتي، كديري la crème ديالك وكتخلي هاد البلاصة هادي وكتخلي هاد البلاصة هادي خاوية ما فيها والو. donc كتاخدي ال sérum، voilà، هانتي كتبركي عليه هكا، ها هو تيتهز، voilà هو. و même temps غادي نوريه لكم، هانتوما النقطه، انا راه تخوى ليا بزاف. هادي normalement غادي نديرها هنا ونديرها هنا، نديرها على عيني بجوج. هانتوما، وفاش نديرها على عيني غادي دابا انا حيت مقاده الحالة زعما وداكشي بلا ما نخسر هنايا تحت عيني. فاش ديريه تحت عينك ماشي تبقاي تحكي كتبركي تبركي، لا، ديري غير هكا. ها انت، هو رطاب والله حتى غزاله البنات، خاصكم تجربوا هاد السيروم. ها انتم كديري ليه غير بحال هكا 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 هكا، كيعطي واحد l'hydratation خطيره، hydratation البنات 100%. الناس اللي كيعانيو من النشوفيه ولا الناس اللي ما كيعانيوش حتى من النشوفيه، ديروا هاد السيروم باش يعطيكم نتيجة مزيانه، باش ما تعرضوش للتجاعيد، باش ما تعرضوش للهالات السوداء، باش ما تعرضوش بزاف الحوايج اللي خايبين. بطبيعة الحال غتقولوا لي اين السن نقدروا نبداوهم؟ تقدروا تبداوهم حتى من السن ديال 18 عام، 20 عام، ما كاينش مشكل. تقول لي 40 عام ديري، 50 عام ديري، ما كاينش مشكل. ها انتم كيرطب بزاف، ما عرفتش يبان لكم، ها انتم كيرطب كيرطب وكيخليها رطبه، كيخليها جد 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 غزال غزال. وكنعرفوا الكافيين بانه راه مهم للبشره ديال الوجه ومهم حتى للهالات السوداء، هو راه جد مهم للهالات السوداء. بالنسبة للثمن ديالو، غادي تسولوني بالثمن ديالو، غادي نقول لكم الثمن ديالو رخيص، اللي ما كاينش شي contour yeux داير بهذا الثمن هذا، واللي بطبيعة الحال اللي يعطينا نتيجة زوينة ويكون مقابل ثمن جد رخيص. الثمن ديالو البنات كيدير 65 درهم، ما كيتعداش 65 درهم البنات، ويدي لكم مده طويله. راه فيه، بلاتي نشوف واش كاينه فيه، لا ما دايرينهاش. ها هي، من بعد ما كتكوني فتحتي القرعة ديالك عندك 12 شهر. ها هي كاينه هنايا، هاي راه تجيكم باينة هكا، يعني كتحسبي له عام بعد راه كيسالي. غزال، ما تكثريش. هذيك النقطة اللي درت انا هكا كبيرة راه غديريها هنا وديريها هنا وديريها هنا، وحاولي ديري بحال هكا هكا هكا، هانتي شتي بحال هاد الطريقة هذه، صافي. وخليه صباح كذلك غسلي وجهك عادي وديري la crème hydratante ديالك و l'écran. المهم بلا ما نقول لكم، كيما جربتوا la crème وعطيت وجاوبتوني قلتوا لي بانها عجبتكم بزاف، حتى السيروم غادي تجربوه وغادي يعجبكم بزاف. و surtout الناس اللي خدامين مع، ماشي حتى اللي خدامين، حتى اللي جالسين نهار كامل التليفون، نهار كامل ال PC، نهار كامل وعينينا مخشين في les rayons ديال التليفون بطبيعة الحال ولا التلفازه ولا الشمس. donc هنا راه مع المدة كيتاثر. كذلك هو كيعاون، نسيت ما قلتش لكم، كيعاون على الارهاق والتعب، يعني التعب حتى الا كنتي ما نعستيش مزيان ولا كتخمي ولا بزاف ديال الحوايج، ملي كتكوني درتي هاد السيروم مثلا بالليل، هو كيعاونك انك الصباح تنوضي ما باينش داك الانتفاخ، ما باينش بزاف ديال الحوايج. المهم البنات كنتمنى ما نكون نسيت والو. واحد القضيه، الا بغيتو هاد السيروم هذا، راه انا غادي نخلي لكم الرابط ديالي، غادي تدخلوا غادي تلقاو التليفون. كان حاليا انني كن livrer لمدينة القنيطره فقط، مدينة القنيطره la livraison 20 درهم، وغادي يوصلك السيروم حتى لباب دارك، وبطبيعة الحال غتخلصي حتى يوصلك السيروم فيما كنتي، راه غاديك حتى لباب الدار. كنتمنى هاد la vidéo يكون نال الاعجاب ديالكم، والى فيديو اخر ان شاء الله، وغنقول لكم الله يعاونكم.